اهلا بكم يا اخواتي في سلسله تعليم اللغه الالمانيه من الصفر. هنبدا مع بعض من الصفر واحده واحده، من اول الحروف والكلمات والجمل لحد ما نوصل لمستوى كويس ان شاء الله. ومعانا اول فيديو النهارده هنتعلم ازاي نقدر ننطق حروف اللغه الالمانيه بطريقه صحيحه، وناخد عليها امثله بسيطه عشان نقدر ننطقها. عندنا في اللغه الالمانيه الحروف الابجديه 26 حرف اللي هم الالفابت، زائد 4 حروف خاصه، 3 حروف املاوت، وحرف اسمه الاس زد بيبقى الدبل اس. تعالى نبدا يا صديقي، يلا بينا. اول حرف معانا في اللغه الالمانيه حرف الاي، بس بتنطق في الالماني zum Beispiel Apfel يعني تفاحه، oder Auto يعني سياره. الحرف التاني معانا حرف البي، zum Beispiel Brot يعني خبز، oder Buch يعني كتاب. الحرف التالت معانا حرف اللتسي، وده في الغالب بيجي مع كلمات داخلية على اللغة الألمانية، يعني zum Beispiel كمبيوتر يعني اللي هو الكمبيوتر العادي. في عندنا كلمة بتبدأ بحرف الزي اللي هي سنت يعني العملة. الحرف الرابع معانا حرف دي zum Beispiel danke يعني شكرا، oder Deutschland يعني ألمانيا. الحرف الخامس معانا حرف ال A zum Beispiel Eltern يعني الوالدين، oder Essen يعني الطعام. الحرف السادس معانا حرف ال F zum Beispiel Fish يعني السمك، oder Freund يعني صديق. الحرف السابع معانا حرف الجي، بس بتنطق في الألماني G zum Beispiel Garten يعني حديقة، oder gut يعني جيد. الحرف الثامن معانا حرف الاتش، بس بتنطق في الألماني ها zum Beispiel Haus يعني منزل، oder Handy يعني تليفون. الحرف التاسع من حرف الاي، بس بتنطق في الألماني A zum Beispiel Idee يعني فكرة. الحرف العاشر معانا حرف اليوت بس بتنطق ي zum Beispiel Jahre يعني سنة، oder ja يعني نعم. الحرف ال11 معانا حرف K zum Beispiel Kind يعني طفل، oder Kleid يعني فستان. الحرف ال12 معانا حرف ال zum Beispiel Lieben يعني المعيشة، oder laut يعني عالي. الحرف ال13 معانا حرف ال M zum Beispiel Mutter يعني الأم، oder Mann يعني الرجل. الحرف ال14 معانا حرف ال N zum Beispiel Nase يعني الأنف، oder Nacht يعني الليل. الحرف ال15 معانا حرف ال O zum Beispiel Obst يعني الفاكهة، oder Oma يعني الجدة. الحرف 16 معانا حرف ال P الحرف ده لازم تفتح فيه شوية عشان يختلف طبعا عن الحرف البي العادية. zum Beispiel Pause يعني استراحة. تقدر تراجع 16 حرف دول، تحفظهم، تحفظ كلماتهم، وتعرف نطقهم كويس، وتستعد للجزء التاني. لو وصلت لحد هنا متنساش تعمل اشتراك ولايك وتفعل زر الجرس. auf Wiedersehen.